شي نسيب بحال هذا بركه. باغي نتناسب معاك. تناسب معايا؟ الا جات على خاطرك. زعما تاخذ من عندي؟ علاش لا، ان شاء الله الا وافقتي ما كاين حتى مشكل بالنسبة لي انايا. ايوا سي هشام مرحبا بك، هذه هي الساعة المباركة المسعوده. واش انا غادي نلقى ما احسن منك؟ مرحبا. سي محمد، واش كتهضر معايا معقول ولا غير oui انا كندوي من نيتي. مرحبا بك، وديرني بحال بوك ماشي نسيبك. شوف ها البنت ها هي موجودة، سير لعند العدول، اكتب واحد جوج خطوط وهز سلعتك وسير لدارك. لا غير واحد القضية كاينه السي محمد، وهي انه يعني بصراحة انا جيت عندك غير باش ناخذ الموافقة ديالك، ومن بعد ان شاء الله غادي نجي انا والوالدة مجيه رسمية. وهشام واش انت اللي باغي تتزوج ولا امك؟ لا انا السي محمد اللي باغي نتزوج. انت اللي باغي تتزوج؟ هي. ايوا سيدي انا عاطيها لك ما عطاتش حتى الارض، قلت لك جمع راسك وسير كتب العقد ديالك وهز مرتك وسيروا، حنا ما تسالنا غير ندعيو معاكم. إيه ولكن السي محمد الا سمحتي، ولا بدا مشي بركة قدام الناس، راك عارف القيل والقال البركة ديالك غير الا جات على خاطرك غتعطيني شوية ديال الوقت. علاش؟ نجمع فيه شي شوية الفلوس باش نديرو شي عرس على قد الحال انا وياها. العرس؟ ايه الا جات على خاطرك. وهذاك راه ما اسموش العرس، هذاك اسمو الهرس. اش من عرس باغي دير؟ وخلي فلوسك يا في جيبك، خلي رزقك عندك. سير قلت لك عقد على مرتك وديها لمحلك، ودوك الفلوس باش غدير العرس بتت بيهم دارك وكون راجل. هي دابا السي محمد غير نمشي ونكون هانياك. راه هذيك ليك. هي انا عاطيها لك ما عطاتش حتى الارض. قلت لك السي محمد الله يجازيك بخير، واش كتهضر معايا معقول ولا غير واش حنا دراري؟ دابا نمشي نقولها للوالده نكون هاني. سير قضي حاجة. الله يعاون. العروسة راه كتسنى. ما نبقاش نعاود الهضرة ياك. وسير يا. الله يعاون. والله الا الاخوان حسيت براسي بحال اللي كنهضر انا معاه بلاصتو. يا ربي تعطيني شي نسيب بحال هذا بارك هادشي اللي بغيت.